أهلا بكم. مركز جراحات الشخير حريص دايما على استخدام واستحداث أحدث التقنيات العالمية، سواء من الأجهزة، سواء من المناظير، سواء من الفحوصات، طبعا عشان التارجت بتاعنا وهدفنا هو أحسن جهاز، أفضل جهاز لأفضل نتائج. كمان عشان المريض بتاعنا مريض مهم جدا، فلازم يبقى عندنا راحة المريض أثناء وبعد العملية. النهارده الحقيقه هنتكلم على حاجه مهمه جدا في مركز جراحات الشخير لا غنى عنها، سواء كان في العياده او في المركز او في الكشف او في الفحوصات او في حجره العمليات. النهارده هنتكلم على وحده المناظير المهمه جدا. وحده المناظير زي ما حضراتكم شايفين، تعالوا نشوف مع بعض تتكون من ايه. تتكون طبعا من الكاميرا اللي حضراتكم شايفينها دي الكاميرا المناظير. بيتكون من جهاز اللايت سورس او المصدر الضوئي اللي احنا شايفينه. ده كله طبعا متوصل بالعدسه، زي ما انتم شايفين دي عدسه. واحنا عندنا نوعين من العدسات، يا اما بنسميها العدسه الريجيد اللي هي الحاده او الصلبه، وعندنا عدسه ثانيه او جهاز ثاني فايبر اوبتيك اللي هو اللين. الاثنين دول لا غنى عنهم ابدا في مركز جراحات الشخير او في اي حجره عمليات خاصة بعمليات الشخير والأنف والأذن. تعالوا نشوف استخدامات وحدة المناظير أو كاميرا الأنف والأذن تستخدمها في إيه؟ لا غنى عنها داخل حجرة العمليات بأي شكل من الأشكال. بنستخدم الكاميرا في الأنف، طبعا كل عمليات الأنف، عمليات الحاجز الأنفي، عمليات اللحميات، عمليات الأورام، عمليات الغضاريف، اللحميات، كل عمليات الأنف لا غنى عن وجود هذه الكاميرا للدقة المتناهية بتاعتها، وعشان نقدر نشوف كل جزء بنشتغل بيه ازاي ولدرجة ايه. بتشتغل في الفم في عمليات الجزء بتاع الشخير، في عمليات اللسان، عمليات لسان المزمار، عمليات استئصال أجزاء من لسان المزمار أو الغدد الليمفاوية أو الغدد اللسانية، وطبعا بنشتغل بيها في عمليات الحنجرة. الحقيقة من أهم استخدامات وحدة المناظير عندنا في التخدير، لأن التخدير عندنا عملياتنا كلها من مرضى من ذوات الوزن الزيادة وعندهم مشاكل في التنفس. عشان كده التخدير عندنا واستخدامات أحدث التقنيات والكاميرات لتركيب زي ما بنقول أنبوبة الهواء للعيان دي مهمة جدا جدا جدا. بنستخدم برضو المناظير في أثناء أو قبل عمليات الشخير في عمل منظار لمجرى التنفس للمريض وهو نايم، عشان نبقى متأكدين إن مفيش أي مشاكل تانية زيادة ممكن تقابلنا أثناء الجراحة. مهم جدا عندنا طبعا، من أهم الحاجات اللي احنا بناخد بالنا منها في وحدة المناظير هو التعقيم. التعقيم عندنا طبعا سواء كان في العدسات الصلبة أو الريجيد بتبقى كلها اوتوكلافابل، يعني يسمح بدخولها لأجهزة التعقيم. أما المناظير اللينة فاحنا بنستخدم أحدث مواد التعقيم، سواء كانت سوائل أو سواء كانت أبخرة أو سواء كانت بالضغط. كل ده مهم جدا. احنا لازم نقول برضو احنا مع كل وحدة المناظير دي بيبقى عندنا إمكانية إن العيان بتاعنا بنصور له العملية بتاعته وبنديها له في سيديهاية أو في فلاشة، بحيث يقدر يبقى مستمتع وشايف العملية بتاعته شكلها عامل إزاي. يا رب نكون وضحنا لكم النهاردة شكل وحدة المناظير بتاعنا شكلها إيه وأهميتها إيه واستخداماتها إيه، عشان نصل للمريض زي ما بنقول أحدث جهاز لأفضل نتائج، وده لراحة المريض أثناء وبعد العملية. مع تحياتي ودعواتي، دكتور هشام إبراهيم.